بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي، أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية الورد الأبيض في المنام بالنسبة للمرأة المطلقة أو الأرملة. هذه الرؤية تعني أن هذه السيدة سوف تعيش حياة عاطفية، ولكن قراراتها في حياتها العاطفية بتسيطر عليها، يعني قرارات القلب وليس قرارات العقل. وهي الرؤية تعني النشاط، الحيوية، التفاؤل لهذه المرأة، وإنها ستنجز الكثير من الأشياء التي بتعطل تقدمها ونجاحها. وإن رؤيتها للورد الأبيض ساطع ولامع في المنام بتدل على شيء هي تريد تحقيقه، شيء خاص بها، ودليل على إنها هادئة الطباع، طيبة المشاعر، بتحب الخير للناس. وبالنسبة للبنت العذباء، يعني إذا رأت إن شخص بيهدي لها بوكيه من الورد الأبيض، دليل على أن هذه البنت اقترب موعد زواجها، وأن من يتقدم لها هو الشخص الذي تحبه وهي متعلقة به جدا، وسوف تتبدل بينهما العلاقة من علاقة غير رسمية إلى علاقة رسمية أمام الجميع. سيكون زواج على سنة الله ورسوله بإذن الله، والرجل هذا الرجل فعلا جاد في العلاقة. بالنسبة للبنت العذباء، ده أيضا يعني هذه الرؤية يعني تدل على إدخال الفرح والسرور في قلبها، وسماع الأحداث السارة قريبا. وأيضا هذه البنت إذا كانت مقبلة على وظيفة، فإنها هذه الوظيفة جيدة، بتدر عائد جيد جدا. وبالنسبة للمرأة المتزوجة، إذا رأت ان في كميات من الورد الابيض حولها، دليل على ان هذه المرأة بتعتني بنفسها وتحقق رغبات منزلها وتحقق متطلبات افراد اسرتها، وانها بتعيش حياة زوجية مرتبة منظمة سعيدة بيسودها جو التعاون بين جميع افراد الاسرة. وان الورد الابيض في منام المتزوجة يعني انها تتخلص من العقوبات والمشاكل اللي بتواجهها في حياتها. بالنسبة للمرأة الحامل، الورد الأبيض في منامها بشكل عام دليل على عملية الولادة بتكون سهلة، يعني دون أي مشاكل أو معوقات بإذن الله. بالنسبة للمرأة الحامل، إذا رأت إن في شخص بيجلب لها وردة واحدة بيضاء، هي دليل على أن هذه المرأة يعني ستلد أنثى، وستكون جميلة وجذابة بإذن الله. شراء الورد الأبيض في منام الحامل يعني إشارة على الخير والبركة والمال الكثير الذي هي سوف ترزق به في الفترة القادمة. بالنسبة للرجل، إذا رأى أنه بيشتري باقة ورد بيضاء ويهديها لزوجته، دليل على أن هذا الرجل بيقدر جمال زوجته ويحترمها وبيغار عليها جدا. عندما يرى الرجل في منامه الورد الأبيض بيملأ أركان منزله، هي إشارة على أن الله سبحانه وتعالى سيرزقه وسيبارك في رزقه بإذن الله. بالنسبة للشاب الأعزب، إذا رأى الورد الأبيض، دليل على أنه سيقيم تجارة، وأن هذه التجارة سوف تنجح وسيعلو شأنه وسيحقق نجاحات لم يصل لها من قبل. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد نال إعجابكم. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.